Oui، واحد الالماني داير كسيده في المغرب وهما يعطيوه الدم في السبيطار، ومشى لالمانيا وجالس في القهوة ويقول: هذه بلاد، هذه بلاد هذه. Oui، والسباليون كانت باغا تعطينا الفيزا والمغرب ما بغاش. اش بان لكم؟ نزلوا لموريتانيا ندفعوا المغرب حتى يلصق مع السباليون. ومع هاد الغلا اتصلت بمصلحة حماية المستهلك، قلت لهم راه الحليب غلا، وقالوا لي طفي عليه البوطة. وابتلينا بقوم يقدمون تخفيضات في رأس السنة المسيحية ويزيدون في الأسعار في شهر رمضان. Oui، وقالت لي مراتو: تاش هاد الميساجات اللي ولات كتجيك بالليل؟ الراجل وقال لها: غير ديال الاتصالات. قالت لي: علاه اتصالات تقول لك ما نقدرش نعيش بلا بيك؟ قال لها: راه حيت راني هددتهم نقدر نرجع لإنوي.